السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي الكرام، مرحبا بكم. اليوم سوف نحاول حذف الجيميل الموجود في هواتف سامسونج من فئة A8. أولا نحتاج إلى بطاقة سيم كارت. أولا نقوم بإدخالها، فهذه الطرة تعتمد على البطاقة سيم. أولا نقوم بإدخال البطاقة. لاحظوا معي الطريقة كيف سوف أفعلها في الفيديو. سوف أدخل الشوكة لكي أحاول إخراج السيم كارت، ثم أضغط على زر إغلاق الصوت. هكذا اشتغلت معي الطرق. رابط الموقع ستجدونه في صندوق الوصف. اكتب هكذا في جوجل. ستقوم بتحميل أندرويد 8.9. هذا هو. سنضغط عليه. سوف نقوم بتحميل هذا البرنامج. عندما ننتهي من تحميل البرنامج نقوم بتنصيب البرنامج الأول أندرويد أكاونت مانجر، وثم ننتقل إلى البرنامج الثاني، ثم نعمل انستال وثم اوبن. عذرا اللغة مختلفة. اذهب واضغط هنا على 3 نقاط. ادخلوا على المتصفح. اوكي. ثم نقوم بإدخال الإيميل الخاص بنا أو إنشاء إيميل جديد. سأقوم بإدخال حسابي، ثم نقوم بالرجوع إلى الخلف حتى نخرج من جميع الصفحات التي دخلنا إليها. قوموا بالضغط على روديماري أو إعادة تشغيل الجهاز.
إذا استفدت من هذا الفيديو لا تنسى المشاركة والإعجاب كي يصلك كل جديد. شكرا لكم.